Okay شباب، اليوم متحمس بشكل مو طبيعي. Okay، اليوم راح اسوي شيء جدا اسطوري. سبب سحبتي عن القناة وقطعت هذا الطويلة هو هذا الشيء اللي ان شاء الله اليوم راح اسويه، وراح يغير القناة بشكل مو طبيعي ان شاء الله. اول شيء، مثل ما تشوفون، زاوية تصوير جديده، بس هيك مؤقتا، ها، يعني هيك مؤقتا، بس هذا الفيديو اتوقع وبس هذا اللقطه. Okay، حتى الاضاءة شوف طلعتني يعني fresh، ما ادري ليش. Okay، المهم، اليوم المنتظر بالنسبة لي صراحة. Okay، يوم تاريخي، هذا الفيديو فيديو تاريخي. هسه الساعة ب2:45، طلبت طلبية، هي هاي الطلبية اللي سحبت على مودها. Okay، الساعة ب2:45، اليوم 2023 4/3. هذا وجهي، I'm a bald man، شوفوا عن جد تأكيد. Okay، راح اروح هسه اجيب هذا الشيء وراح اسوي له unboxing. راح اسوي، بس ما اريد احكي، لان اذا حكيت حرفيا راح تعرفوها. Okay، راح نسوي له unboxing ان شاء الله، بس خلينا نروح اجيبه واجي. يعني انتوا بعد ما احكي شو تريدون؟ شو مصلين، حط like، لان المقطع جدا اسطوري، والله يستاهل like. Okay. شباب، تدرون ايش راح نسوي هسه؟ طبعا انا طلعت الكاميرا من البدايه، بس ما عليكم بالوراي. Alright، حنسوي شيء، متحمس شباب. Okay، فال unboxing ما راح اقصقص هواي، ان شاء الله هذا المايك يشتغل ويطلع هيك تفياكه، لان انا مسوي حركات انتاجيه. شوف ال wire هذا مال ال mic. Okay، yeah bro، اي لا عاد شنو، ايش عبالك؟ هسه بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هذا الشيء اللي طلبته، اللي حزره هو، اتوقع نصكم ما حزره، بس يلا مو مشكله. ايش بيك؟ احد يقول ايش بيك فاهي؟ شط اطيب رائحة اشتميتها بحياتي. طبعا هذا الشيء اللي اشتريته هو من فلوس اليوتيوب، اللي يصدق عبيط، بس اقول هيك. فلوس يوتيوب، من ظليت اشتغل اشهر وسنوات على قولتي، عبرت الجبال، تسلقت الانهار، هو سويت كل شيء، قطعت الاشجار، بس او نسيت شغله، راح اجيبها واجي. شوفوا شوفوا، هسه انا مسوي هيك. Okay شباب، طبعا اللي ما يدري شنو هذا، اللي ما يدري انت بيك bro، هذا المايك راح اوخره اوخره، والله راح أوخره. ما ينفع. انا معلقه هنا مسوي اذاعة مال التلفزيون. طبعا ال setup بعدين اوريكم من ارتبه، ما اوريكم انا هوسه مالتي حلوين. فبسم الله الرحمن الرحيم. Bro، اي واحد قاعد يشوف المقطع اذا ما تصلي على النبي راح اجيك لبيتكم. شايف هاي السكينة؟ ما بيها شيء، بس يعني اقول لك صلى على النبي، لانه والله العظيم اذا صار شيء بعد ما نزل هذا المقطع، لا والله شغالكم شباب، بس اي واحد يشوف المقطع اذكر الله، قول ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على محمد وعلى محمد. Okay، وبس هذا كل ما هسه الصلاة على محمد مو الا تشوف شيء حلو. Okay، اي شيء تشوفه يعني تشوفه حلو او تتفاجئ به، يقول ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل على محمد وعلى محمد. Okay، هاي نصيحة لكم شباب. Okay، انا اول مرة هاي اصور هيك شيء. Okay، فشباب، اللي ما شاف واللي ما يدري شنو هذا، خلنا ما اشوف لكم هذا الشيء، هذا الوحش كله اشتريته. طبعا اللي ما يدري، طبعا هاي المواصفات، هاي ثقيل، مو ثقيل حيل، بس صراحة توقعته اثقل، بس ما ادري طلع خفيف. احد يقولوا لي انت 7 وين قاعد تصور؟ بكهف؟ اقول لكم يمكن، والله ما ادري. المهم، طبعا هنا اكو شيء هنا اللي هو مال خما طلع لكم العنوان تشوفون تبوقون. Okay، طلع السعر ما راح اقوله، بس هاي طبعا ما اعرف شنو اللي اشتريته هذا، فهي تجميع اقتصادية حلوين او PC. هاي القطعة اللي كنت اسحبها عليكم وما انزل بيها مقاطع هواي، هي كلها على مود اجهز هذا الشيء او اجمع لهذا الشيء، مو اجمع من راح يقول لي من فلوس اليوتيوب، تضحك علينا حبيبي. عندي 1000 مشترك، حتى 4000 ساعة مشاهده، قسما بالله بعد ما وصل يمكن 1000 مشاهده، 1000 ساعة مشاهده، انا بطلع فلوس، حتى لو طلع فلوس ملايين. هسه بعدنا خلينا نوصل مليون مشترك وانا اقول لك انا اطلع ملايين. بسم الله الرحمن الرحيم، راح نفتح هذا شباب. بعد ما افتح هذا، قناتي راح تتغير بشكل مو طبيعي. المحتوى من ناحية الالعاب، راح تقول ايش بيك شو هذا، من ناحية الالعاب، من ناحية كل شيء راح تتغير. راح اقدر اسوي لكم اي لعبه، اقدر اسوي لكم ماينكرافت، سلاسل العاب، تختيمات، كل شيء يخطر على بالك، اي شيء تريده بس قل لي العب العبه ان شاء الله. فهذا الشيء اللي اشتريته اللي هو PC، ان شاء الله طبعا قابل مكتوب قابل للكسر، راح نشقه، راح نسوي unboxing. Okay، قبل اسوي لكم اول شيء unboxing الشيء، مو unboxing، هو انا سويت unboxing لاني راد له شحن، اللي هو ال BAC، قصدي UPS. شغاكم والله. طبعا هسه انا اشتريت هذا مؤقتا لان هذا مو خوش شباب حيل. Okay، هذا هو. يكون 850 واط، يشتغل على شاشة PS، Xbox 1، ما ادري ليش خلينا Xbox 1، هسه نزل ال Series، PlayStation 4 Pro. انا قاعد ماطل هواي على مود افتح الصندوق. طبعا هذا الصندوق ما اتوقع انه صدق مالته، يقول لك خلينا نقرا، والله خلينا نقرا لكم. هاي شباب، هاي اول مرة بحياتي اشتري تجميعه او اشتري PC بهذه الحياة الدنيا. فنقرا المكتوب بالكرتون. اول شيء مكتوب هنا من ماركه، اتوقع ال case، ما ادري، هو شوفوا، ما اتوقع ال case هو هذا نفسه، لان ال case ابيض وهذا ما ادري والله ما ادري. المهم مكتوب هنا من Asus Aura Sense ما ادري شنو، okay، مكتوب RGB من MS، ايش دخل MS؟ شنو Asus؟ Gigabyte؟ ايش تخرط عمي حبيبي؟ ما ادري شنو، ما ادري والله. طبعا هاي الكرتونه والله ما راح اذبها، ايش تتخبل؟ 7M سوي unboxing، لا تظل تحكي. okay، قابل للكسر طبعا، هسه اراويكم اياها. هو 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 يطلع العنوان يا معود. شلون اشوفكم شباب؟ اريد اشوفكم بس ما ادري. okay، هاي العلامة مكتوب قابل للكسر. طبعا هنا، طبعا انا اشكرهم، خلنا نشوف، شوف اللي اشتريته من عندهم. طبعا اذا خليل شغلات حلوة او يعني مسوي مرتبين لي، والله اشكرهم واذكر اسمهم طبعا، okay. بس اذا هاي يعني ايه هو ايه قابل للكسر، هاي مكتوب هنا، بس خلينا نغطي، قابل للكسر. اتوقع اللي شحتوها، بس مو مشكله، ما ابي الشيء. okay، طبعا هسه شباب الفارق بيني وبين هذا هو فقط اللزقه. هذا اخر اخليه هيك بالارض، صح احسن؟ اي بالارض. اخ صبعي، والله طبق صبعي صبعي. هلا شباب، ادري بكم ما تشوفوني، بس اختاروا لو اني لو ال PC. حتقولوا لا انت. راح افتحه منه. okay، شو قاعد اطلع؟ قاعد اقص شيء مهم، لو قاعد اقص ال motherboard لو الكرت الشاشه على مدار. بسم الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء السميع العليم. اقرا ايات. بسم الله الرحمن الرحيم. كنت انتظرك طويلا، صدقني عملت، والله يا اني عملت هواي على مدى اجرب هذا الشيء. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء طلع عندي صراحة ال PC قبل، ماكو اي اضافات. طلع عندي هنا ال PC فقط. يعني هسه شلون؟ بس سؤال، شلون طلع ال PC؟ يعني شلون طلعه بالله؟ هذا الكارت. المهم خلينا نفتح ال PC او خلينا نشيله نطلعه منه، بعدين نشوف شنو السالفه. okay، خلينا نوخر من الكرتونه، بس اخاف والله، والله راح اشيلك بكل حذر، بكل حذر وشفافيه. طبعا اوقف اوقف، قبل عندك هنا سلك ال power مال ال PC. شوف ايدي، هاي سلك ال power، ثلاثة منافذ، هذا سلك ال power. okay، وهذا ال case. ال case طبعا حاشوفكم لونه، لونه مميز مميز ميمز. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا شباب شفتوه؟ اتوقع شفت اللون فما يحتاج. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا لحد الان ما شايف ال case، ال case ما شايفه. مو هذا الوحش الجديد. طبعا هاي حتقولوا 7M انت ايش قاعد تسوي؟ المهم خليني اشوفكم بعد ايش خالي لي بالصندوق. خالي لي بالصندوق يا طويلين العمر والسليمه كرتون، بعدين اشوفه. وهنا ورقة لجمال يعني حسابات مالته. okay، وخلي لي هنا فد شي، خليني هنا اني هو طبعا حاكاني، قلت له خلي لي wire، او قال لي شلون بالنت وما ادري شنو، قلت له والله اني ما يعني، قال لي اشتري لك قطعه، قال لي اشتري لك قطعه هي اللي تتكفل بال يعني ما يصير ال PC. انا ما اعرف شباب، اول مرة اشتري PC، بس عندي ما خبره، بس قال لي لازم تشتري شيء على مود يعني قطعه ما ادري شلون ب 10,000. قلت له لا ليش؟ يعني تقريبا 8 دولارات. قال لي انا اعطيك هذا هديه ثانية، شكرا thanks you bro. طبعا مكتب، هذا تسوي الاعلان، مكتب النصر لبيع الحاسبات. okay، شكرا لكم على هذا الشيء. وطبعا اعطاني شيء بس واحد، صندوق واحد مال شيء اللي هو الكارت مال الكرتونه مال الكارت. طبعا الكارت مالتي خليني اقول لكم اياه اللي هو هذا ال RTX، لا RTX، RX 580، 8 جيجا. المهم خلينا نفتح الصندوق مال كارت الشاشة. يقول لك feel GeForce. المهم يقول لك feel the imagine of the game، حس بالمدري شنو مدري شنو. هذا مال، اتوقع مال card. وهنا كان هذا الشيء بي، okay، ال card، التغليف عادي، ما هو كان مفتوح اصلا شباب. هو طبعا التجميعه هاي مو جديدة بالكامل، التجميعه بها استعمال شباب، نستعمل بها قطع مستعمله. soul of the game، روح اللعبه. طبعا هذا الشيء انا دائما احب مال AMD، ليش؟ لانه بهذا الشيء مدري احسه حلو. soul of the game classic edition. انا هذا راح اعلقه فوق. هذا اول كارت شاشة بحياتي اشتريته، يظل ذكرى خالده. okay، بسم الله الرحمن الرحيم، نجي لل minimum شيء، ال minimum. خلينا نوخر هاي الكرتون شباب، بعد نحتاج شو يطلب. نجي للشيء الاهم، طبعا هذا مال ال wire، بعد شوي اضبطه. توخر هيك، نجي لل main event. تعرف شنو ال main event؟ يعني للقطعة الرئيسية او الشيء الرئيسي اللي انا اردته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله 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 الله، مروحتين، oh hell no. المهم هاي المواصفات مالته، طبعا هاي المواصفات اللي بدي اعرف. GPU، CPU قصدي، i3، المعالج i3 الجيل العاشر 10100 F، من افضل المعالجات الاقتصاديه، روحوا بحثوا عنه اذا تريدون. الرامات 16 جيجا، 8 في 2 16، احسن شباب. انصح اي واحد، انا مو حال خبره بال PC ات، بس اي واحد يريد ياخذ رامات لا ياخذ رامات 16 جيجا وحده بس، لا، اخذ 16، يعني 8 في 2، 8 ب 8 حلوين. ال hard 120 SSD، 1 تيرا عادي. هذا ال motherboard H 510، مو H 410، 510 هذا افضل. ال power supply 600 واط، حلوين. ال case line 400. هو المفروض هاي المواصفات هن نفسهن، ما اعرف انا بعد، بس المهم هذا ال PC. طبعا انا ما مشغله، اشغله واشوف لكم شباب بالاخير. انا اشوف لكم، okay، اشوف الكاميرا بكل الجهات. الجهة الثانية شنو؟ شنو؟ والله العظيم، اقسم بالله، اول ما خليته على الكاميرا قلت هذا ما بي جامه، بس بعدين شفت بيه جامه. طبعا هذا كله منظف وجد، عاشت ايدكم، والله عاشت ايدكم على هذا التغليف. هذا الكارت، طبعا هذا المعالج، وهذا ذاك ال motherboard، وهذا هاي المروحة مال ال motherboard، وهاي المروحة الخلفيه، وجوا عندك ال power supply يقعد هنا، علامات MSI، MSI. ال case جدا مرتب، حلوين. بس USB ين. اوقف اوقف بس، بعدين بعدين بعدين. okay، خلينا نديره، اشوف لكم اياه من ورا. حلوين، هذا من ورا. عندك من هنا USB، هنا مال نت، هنا مال HDMI، هنا مال أربعة، هذا USB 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 USB، هنا مال مايك، هنا مال نت، شنو ما ادري، بس هنا مال نت. okay، وهذا ال power supply، ال power supply. okay، power supply يقول لك ما ادري شنو ما ادري شنو، منها تعتلق وما تطفي. حلوين. وها شنو هاي؟ هذا مال كارت شاشه، اي هذا كارت شاشه، كارت بسيط جدا. شوف شوف، مرتب ترى، مرتب بشكل جميل، حتى ال case حلو، حسه بسيط، بس شلون افك ال case؟ okay شباب، طبعا مثل ما قاعد تشوفون هذا ال PC هو بشكل عام، هو بس من فوق اكو شوية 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 طيانه، هنا بي هم USB، يعني ما ادري. okay، فتحات USB، بس ال case جدا عجبني. والرامات RGB، ابشركم، هاي مرسومات RGB الرامات، حلوين. شكرا لكل واحد دعم. ليش ترى مو من فلوس اليوتيوب شباب، والله مو فلوس اليوتيوب. okay، وشكرا لكم، لان ما ادري ليش، بس شكرا لكم شباب. طبعا هذا كله، هذا ال PC، وهذا كل الشيء اللي عندي. خلينا نقلب كان على هاي الجهة احسن، طبعا على هذا شنو. okay، طبعا هذا ال PC صار عندي كله بفضل الله سبحانه وتعالى، لان دعيته واستجاب دعائي وخلاني وساعدني على اشتري هذا ال PC. okay، كله بفضل ذا الجلال والاكرام سبحانه وتعالى. okay، هذا ال PC لان هو حلمي، والله العظيم انه كان بيوم من الايام حلم من احلام حياتي انه اشتري هذا الشيء، واليوم تحقق. فانتم اريدكم كذلك، اي شيء يخطر على بالك حلم لا تنساه بسهوله، اسعى على تحقق هذا الشيء اللي انت تريده، مهما كان صعب حاول تحققه. انت مو ما تحاول، والله اني ما حلم، احلم اسوي هيك، بس انا حلمي انت تريد تكون ثري؟ اي، انا احلم، حلمي اكون ثري، بس يلا ما تكون ثري. ها مو اني شو اسمه، شوف fuck، يقول لي حلم اريد اصير ثري وانت تصافن، get the fuck. okay، فشباب، هنا وصلنا المقطع، مو نسوي نهاية المقطع، اكو فقره اخيرة ان شاء الله من ارتب هاي الهوسه كلها الموجودة هنا، اراوي لكم اياه ال setup اللي صار بشكل كامل للنهايه، okay، ويا ال PC. okay، فمثل ما قلت لكم، حط like اللي هنا اذا وصلت لهذا الحد المقطع، حط like، اشترك بالقناه، فعل زر التنبيهات على تشوف المحتوى الاسطوري الجاي من هذا ال PC الرهيب. okay، يلا let's go. okay يا شباب، رجعنا لكم بفقرة يعني ال setup، او نروي لكم ال setup الجهاز. ان شاء الله جاهز، ماكو هسه، نعدل هاي بس على السريع. المهم، بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هسه احنا ب setup اللابتوب. okay، ما اريد اشغل فلاش. هيك يعني شوي شوي الشكل احلى، okay. طبعا انا قاعد امنتج، حتقولوا لي انت اشتريت PC على مود تمنتج باللابتوب؟ لا، هيك يعني ما ادري، مو والله ما ادري، تدرون ليش؟ والله ما ادري، okay. فاستوني كملت، بس هذا خلنا اصوره واوديه وامنتجه على السريع، okay. بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء اللابتوب هنا موجود، نقلت طبعا مكانه، كان مكانه مو هنا بس نقلته، okay. طبعا عندنا هنا ال keyboard الاسطوري، هذا ال keyboard مالتي اللي كنت اكتب بيه. ادري ال keyboard جدا رخيص، هو keyboard عادي جدا ما بي اي اضافات، okay. ال mouse هنا اغرب ماوس بالعالم، فلان صار عندي PC ين فشنو او كمبيوترين، فجبت هذا ماوس استخدمته لهذا اللابتوب للمونتاج وهاي السوالف، okay. عندنا هنا موستين، ما تشوفوهن، مو موستين banana، okay. خلني صار لي كم يوم ما ادري ليش هنا، okay، ما اكل، احاول اسوي بيهم بروتين بس ما اكل، okay. عندنا هنا مناظر وهذا ال stand اللي اسوي بيه مرات بثوث تيك توك بالحلم كذا والله. لا بابا، لا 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 لا، chill، ما اسوي بيه شيء، okay. هيك والله خلي stand هيك، مرات اذا احتاجته ممكن هاي، okay. هنا موجودة محفظة بس ما تبين. هنا USB، عندنا USB جدا عادي يشتغل على ال RAM، حلوين. هنا عندنا المايك، يا اخي ما اريد اطفي ال PC، okay. عندنا المايك هنا، هذا مايك اللي استخدمه، طبعا خليني اطلع لكم اياه من هنا. chill، هذا اتوقع اذا شفتوه، oh my god، yo chill. اي هذا اسمه ما يبي اوقف، خلينا نسوي focus، okay بين، حلو. هذا اسمه. وعندنا خلينا ننتقل للجهة الفوق بجهتين، okay، من ال setup الجهة الفوق. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هاي الجهة الفوق، focus كاش لي. عندنا هنا موجود ال RTX او با ليش اقول RX 580، الكارت مالتي، okay. هذا خليته هناك زينه، okay، لان ما حل الام السالفه، okay. عندنا هنا figure، oh my god، عندنا هنا figure، هذا ال figure مال، نسيت اسمهم والله، okay، الكرتون، okay. عندنا هنا هذا مال سباق السيارات الكرتون هم. عندنا هنا سيارة figure مال مقراضة خالها، okay. عندنا سريع، يعني ماكو شي، ليش مسميه سريع؟ والله غريب، هو بطيء shit. عندنا هنا TNT، اي واحد ما يخلي like واشتراك راح افجر هاي ال TNT عليه، okay. هنا مال تسبيح، هنا الرباط مرات المدرسة، okay. عندنا هنا piggy، هذا ال piggy ass nose، انا مسميه piggy لان هو خنزيري يعني piggy، okay. عندنا هنا ال PSP، هذا ما يبين bro، الدنيا ظلمه، هو الكاميرا ترى تظلم بزياده، يعني انا بعيوني اشوفها مليته اكثر، okay. هنا عندنا سلاح هذا، هنا عندنا ال shoes مالتي ما طلع، اذا تريدون اطلع وصلوا هذا المقطع 100,000 like، okay. عندنا هنا ال green screen. عندنا هنا، خليني اوريكم هاي، okay. هاي الشفقة مالتي اللي البسها. عندنا هنا مال UPS، طبعا غيرته لانه هذا الله لا يطير، استغفر الله استغفر الله، okay. هذا مال case او مال PC. عندنا هنا ال green screen، تدرون اراويكم شنو الموجود ورا ال green screen؟ وصل هذا المقطع 50,000 like واشوف لكم شنو موجود ورا هاي ال green screen. هو ما بدكم توصلوا على مود ما اراويكم اياه، okay. فنروح لل main event. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا الشاشة، طبعا هاي الشاشة خلينا نشوف كان بعيد. ليش؟ راح تقولوا لي شاشة جدا عادية، ترى دقيق، شاشة جدا عادية. ما لان طفرت حرفيا، صرفت ام فلوسي على ال PC فقط، okay bro ليش؟ okay. فطبعا ادري يمكن ذاك التصوير اللي لقيته، بس هاي نزلت العاب راح نبي نصورها باذن الله باقرب وقت. هنا عندنا الاضاءة استخدمها على مود تنير وجهي المنير، okay. عندنا هنا الشاحنة مال الماوس، طبعا هذا الماوس اشتريته هم من بالا، بس جدا جميل، بس والله خرب بسرعه. هاي مالته، هاي scroll قبل خربت، صار اليوم انا استخدمته خربت، okay. هنا عندنا ال wire مالته طبعا مع الشحن، هذا الريمونت مال شو اسمه هذا ال stand، ادري بيكم تفاجأتوا بس هذا ال stand اللي اصور به مقاطع، okay. هنا عندنا ورود، هاي تو شوفوا شلونكم، شوف شكلك جميل حلو. عندنا هنا ال keyboard، ال keyboard جدا عادي رخيص ابو كلب، مو مشكله، اهم شيء مشي الحال، ما عندي اي مشاكل وياه. ال keyboard جدا عادي. طبعا الميزة الوحيدة به، اوه 7 مش سويت يا حمار، لا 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 لا، عادي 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 عادي. شوفوا ترجع بس تضغط هي، شو اكسرها شباب، اذا كسرتها رجعتها، okay. بكل بساطة تقدر ترجعها من جديد، اي زر من عندنا تنظفها هاي، okay. فبكل بساطة خربكم الكرسي مالتي، كرسي gaming 2000 ومليار، خلي هيك كرسي جدا عادي مال خياطه، انا اخذته. Alright، خلينا نراكم السماعات. السماعات جدا يمكن من احلى شيء بالاكسسوارات، السماعات هاي طبعا اشتريتها شوية غالية، okay، RGB هم. Okay، السماعات جدا ممتازه، انصح كل واحد يشتري من عندها. هاكم الكرتونه مالتها، هاي هي ما تبين شباب غير سالفه وضعيه. هاي هيك هي تكون K10 يمكن، والله ما ادري شو اسمها. منها جدا مريحه، مو مريحه، اذا استخدمتها لفترة طويلة ما تريح راسك والله ابدا، ليش كذب عليكم؟ Okay، رايكم ال posters، رايكم البوسترات، هاي some posters انا خليتهن هنا. Dragon Ball، افضل انمي بالتاريخ، هاجمنا ايبو، افضل ملاكمين في هذه الحياة الدنيا اجتمعوا. Look، okay، عندنا اذكر ربك اذا نسيت، لا تنسى ذكر ربك سبحانه وتعالى. Okay، hope او hold شنو hold on pain ends. Okay، هنا X، ماجن بو، سونغوكو، بعض العبارات. Okay، هاي عندنا هنا سونغو هون من رسمي رسميا، لا لا كذب والله مو رسمي. هاي مال تذكرون بال setup، هي نفسها بس جبتها حطيتها هنا. هذا الجدول اللي ابدا ولا مرة بحياتي مشيت عليه، حرفيا ما اتذكر اني مشيت على هذا الجدول نهائيا، خليته هيك بس سويته. وبالاخير هنا اللوحة اللي رسمتها اني هم بيدي والعكس صحيح، مستحيل انا ارسمها اصلا. هاي صار لها سنه، خليت اذكار بس صار لها سنه، كل شيء ماكو، كل شيء ما سويت بيها. Main event، المهم بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا هنا شفتوه اتوقع، اي وين راجع، شفتوه اتوقع منه، بس شوفوا الوان. طبعا هو يتغير هم زين، الحمد لله، هذا احلى شيء بيه، يتغير الى انماط. طبعا هذا نمط، عندك هذا نمط. انصح اي واحد يشتري، والله جدا اسطوري هذا ال case. هذا نمط، هذا انا بالنسبة لي اللي احبه اكثر شيء هذا النمط وال RGB، مو هذا RGB يكون هذا النمط، ال RGB يكون. Okay، هذا افضل من افضل الانماط اللي عندي. طبعا هاي الجو، خليني اطلع لكم شلون صار شكل الرامات. هاي شكل الرامات ايش صارت، شوفوا لكم اياهن. هاي الرامات، خلينا نزوم، خلينا نسوي focus، شوفوا طبعا ايش صار شكل الرامات. Okay، هناك هاي المروحة قاعد تشتغل، هذا الكارت طبعا ما تشتغل مروحته الا شغل لعبة او فد شي ثقيل. Okay، فهذا ال setup بشكل عام، هذا بكل بساطة هذا ال setup. من ورا خلينا نشوف لكم الورات صارت. Oh shit، ايش صار؟ Bro، chill out bro. Okay، هذا صارت الهوسة هيك حرفيا، وبس هذا كل ما موجود بال setup، يعني ان شاء الله يعجبكم. Okay، شوفوا طبعا خلينا نعطيكم نظرة سريعة. Okay، بس لو وصلت المقطع حط like، اشترك بالقناة، فعل زر التنبيهات حتى يوصلك كل مقطع جديد اسطوري من اسطورة 7. ان شاء الله بعد هذا المقطع راح ينزل لكم مقطع جدا اسطوري، انا مصوره وجهزته، بس هذا بعدين، يعني انتم ما ادري دختوه، بس مو مشكله، هاي سوالف ال YouTuber.